لوطيل باش يبقى في مستوى عالي ما كافيش غير الزواق وصافي، خاص المراقبة المستمرة تكون دقيقة وبعقل بارد. هنا فين كيدخل الدور ديال ال responsable qualité، هو اللي كيسهر باش كل مصلحة في الفندق تشتغل بمعايير احترافية، من الاستقبال، النظافه، المطاعم، وحتى طريقه التعامل مع الزبناء. كيحل التقييمات ديال الضيوف وكيتابع الشكايات وكيقترح حلول عملية باش الخدمة تحسن كل نهار. ما كيسكتش على الخطا وما كيتسامحش مع التهاون، لان الجودة ما كتقبلش الاعذار. المهمة ديالو كتطلب الدقة والحياد والغيرة الحقيقية على الصورة ديال l'hôtel. الا كنتي كتبغي التنظيم وكتقلب على الكمال وما كتسكتش على شي حاجة تقاد غير هكاك وصافي، فهاد المهنة غادي تكون من نصيبك.